اهلا بحضراتكم مرة تانية. في الفيديوهات اللي فاتت احنا اتعرفنا مع بعض على نشأة وفشل مستعمرة بوبهام. النهاردة ان شاء الله هنكمل كلامنا علشان نتعرف على الاسباب الدينية اللي ادت الى هجرة الانجليز الى المستعمرات الشمالية في العالم الجديد. خليكم معنا. طيب احنا شرحنا قبل كده ازاي انجلترا اتحولت الى البروتستانتية، واتكلمنا عن الصراع اللي كان مواكب للتحول ده خصوصا في المراحل الاولى منه، وقلنا انه في بدايات عهد الملكة إليزابيث كان الصراع ده ومحاولة تسويته هي الشغل الشاغل ليها، وانه في النهاية الملكة إليزابيث بالفعل بتنجح في ايجاد تسوية للصراع ده، ولو حتى كانت تسوية قائمة على تقديم بعض التنازلات والوصول الى حل وسط. القوانين اللي بتصدرها الملكة إليزابيث في بداية عهدها هي اللي بتعرف على بعضها باسم تسوية إليزابيث الدينية، ودي اللي أهم القوانين بتاعتها بتصدر سنة 1559. التسوية دي كانت تعتبر حل وسط ما بين النموذج القديم اللي هو الكاثوليكية وما بين النموذج البروتستانتي المنتشر في شمال أوروبا. بالنسبة للكاثوليكية فدي كانت بتخلي البابا هو رأس السلطة المركزية للكنيسة، وكانت بتعتمد على اللغة اللاتينية كلغة رسمية للصلوات ولممارسة طقوس الكنيسة، وكانت برضو بتعتمد على اللغة اللاتينية كلغة للكتاب المقدس، وبالتالي كانت بتخلي الكاهن الكاثوليكي والكنيسة الكاثوليكية هي الوسيط ما بين رعايا الكنيسة وما بين تعاليم الكتاب المقدس. أما بالنسبة للنموذج البروتستانتي اللي كان منتشر في شمال أوروبا تحديدا في شمال ألمانيا وفي منطقة زي هولندا، فده كان بيحاول يتخلى عن فكرة الوسيط ما بين المسيحيين وما بين تعاليم الكتاب المقدس، وكان بيرفض بشكل كبير جدا فكرة السلطة الكنسية المركزية. انجلترا في عهد الملكة إليزابيث بتلاقي ان النموذجين دول ما ينفعش تطبيقهم في انجلترا. ما ينفعش نخلي البابا هو المتحكم في كل شؤون الكنيسة داخل انجلترا، وفي نفس الوقت ما ينفعش نسيب الموضوع فوضوي لكل واحد يعمل كنيسة على مزاجه. احنا لازلنا في حاجة لسلطة مركزية، ولكن مع التخلي عن فكرة سيطرة البابا على الكنيسة الإنجليزية. وعلشان كده بيتم التوصل للتسوية بتاعت إليزابيث اللي كانت بتعتمد في مفادها على انه ملك او ملكة انجلترا هيكون هو رأس الكنيسة الإنجليزية، وهيتم الإبقاء على كتير من الطقوس والشعائر اللي كان بيتم ممارستها ضمن الكنيسة الكاثوليكية، ولكن مع فارق مهم هو انه دلوقتي الصلوات والشعائر دي هيتم ممارستها باللغة الإنجليزية وليست اللغة اللاتينية. التسوية دي نقدر ببساطة نعتبر فيها انه الملكة إليزابيث قررت تعمل نسخة إنجليزية من الكنيسة الكاثوليكية. النسخة دي اللي هي هتتسمى الكنيسة الأنجليكانية، ودي هتعتمد على اللغة الإنجليزية بدلا من اللغة اللاتينية، وهيكون على رأسها الملك أو الملكة بدل ما يكون على رأسها البابا في روما، ولكنها بتختلف مع النسخة الكاثوليكية في بعض الأفكار، وبتتفق معاها برضو في أفكار تانية. برضو بيتفقوا في طقوس وممارسات وشعائر كتير بيمارسوها، وبالإضافة لكده بيتفقوا في فكرة السلطة الهرمية. الفرق بس إن إحنا بدل ما نحط على رأس السلطة دي البابا هنحط على رأس السلطة دي الملك أو الملكة. التسوية دي كانت مقبولة عند قطاع كبير جدا من الشعب الإنجليزي، والملكة إليزابيث بتدعم التسوية دي لما بيصدر في عهدها نسخة مترجمة ومنقحة من الكتاب المقدس. النسخة دي اللي هي هتتسمى نسخة الأساقفة واللي هتصدر سنة 1568. النسخة دي كانت تعتبر نسخة منقحة من النسخ أو محاولات الترجمة اللي صدرت قبل كده، واللي كان أهمها محاولة لترجمة الكتاب المقدس إلى اللغة الإنجليزية صدرت سنة 1539 في عهد الملك هنري الثامن، ومحاولة تانية صدرت بعدها كان اسمها نسخة جنيف. ولكن بالرغم من أنه قطاع كبير جدا من الشعب الإنجليزي كان موافق على التسوية دي وشايف إنها حل مقبول، إلا إن برضو كان عندنا قطاع تاني من المؤمنين بالبروتستانتية شايف إنه التسوية دي تسوية غير مقبولة. الناس دول ببساطة كانوا شايفين ان اللي احنا عملناه ده مش تحول الى البروتستانتية، ولكن احنا كده بنرقص على السلم، لا بقينا كاثوليك ولا بقينا بروتستانت. الناس دول كانوا شايفين ان احنا ما غيرناش اي حاجة جوهرية، احنا عملنا شوية تغييرات في المظاهر، احنا شلنا البابا وحطينا مكانه الملك، كنا بنتكلم باللغة اللاتينية فحطينا مكانها اللغة الإنجليزية، ولكن لا تزال الكنيسة الأنجليكانية في جوهرها أقرب إلى الكنيسة الكاثوليكية. احنا ما غيرناش حاجة وما تحولناش فعلا للنموذج البروتستانتي اللي احنا عايزين نتحول له واللي موجود في دول شمال أوروبا.
لا، احنا ما زال لغايه دلوقتي عندنا سلطه هرميه متحكمه في كل شؤون الكنيسه. اللي احنا عايزينه ان احنا نقلل جدا السلطه الهرميه الموجوده في الكنيسه دي، وان احنا نحاول نستغني عن دور رجل الدين كوسيط ما بين المسيحي وما بين تعاليم دينه. احنا ببساطه عايزين الموضوع يتحول الى نوع من اللامركزيه، وطبعا عندنا طقوس كتير من اللي احنا ورثناها عن الكاثوليكيه محتاجين ان احنا نغيرها. ولكن بالرغم من الخلاف ده وانه كان موجود في عهد الملكة إليزابيث، الا انه ما بيظهرش للعالم بشكل كبير في الفترة دي. السبب في ده هو انه طوال عهد الملكة إليزابيث كان الخطر الكاثوليكي لا يزال موجود وبيهدد انجلترا وبيهدد استقلالها. في الفترة دي كان لسه في كاثوليك كتير داخل انجلترا مش عاجبهم اللي بيحصل ده، مش عاجبهم اصلا فكرة التحول الى البروتستانتية او الخروج عن سلطة البابوية في روما، ودول كان نفسهم ان انجلترا ترجع مرة تانية تحت سيادة البابا. ده طبعا بالإضافة للحرب المستمرة مع أسبانيا الكاثوليكية المتعصبة، واللي كانت بتهدد إنه لو أسبانيا قدرت تنتصر على إنجلترا خلاص انسى بقى، لا هناخد أنجليكانية ولا هناخد بروتستانتية على النموذج الأوروبي، ده إحنا هنتحول إلى دولة كاثوليكية، واللي مش هيرجع للكاثوليكية مرة تانية هيتقتل. وعلشان ده كان في نوع من التوحد ما بين كل الأطراف البروتستانتية ضد الخطر الكاثوليكي اللي بيهددهم، وبالتالي طوال عهد الملكة إليزابيث الموضوع ده بيفضل في إطار ضيق. أيوة الخلاف موجود ولكنه ما بيظهرش للعلن أو يتحول إلى صراع مفتوح. ولكن مع وفاة الملكة إليزابيث وظهور بوادر لبداية حل الصراع مع أسبانيا، بتبدأ الخلافات ما بين الأطراف دي تطفو إلى السطح مرة تانية. دلوقتي خلاص الخطر الكاثوليكي بيتراجع، وعلشان كده الخلافات العميقة اللي ما بين الأطراف دي بتبدأ تظهر مرة تانية. كل طرف منهم عايز يغير الوضع القائم ده لما فيه مصلحته أو للاتجاه اللي هو شايفه اتجاه صحيح. وعلشان كده بمجرد وفاة الملكة إليزابيث، وحتى قبل الملك جيمس ما يوصل للندن علشان يتولى العرش الإنجليزي، بيوصلوا التماس. الالتماس ده اسمه الالتماس الألفي أو العريضة الألفية. يعني ايه؟ ده التماس كان المفترض انه موقع عليه من 1000 رجل دين انجليزي. 1000 رجل دين انجليزي المفترض ان هم بيرسلوا التماس للملك جيمس علشان يطلبوا منه اعادة النظر في وضع الكنيسة الانجليكانية. الالتماس ده بيزعم انه وقع عليه اكتر من 1000 رجل دين انجليزي. الحقيقة ان المزاعم دي صعب يتم اثباتها، يعني مش من المؤكد ان هم كانوا فعلا 1000 رجل دين او اكتر، ولكن على أي حال كان واضح أنه الالتماس ده بيحظى بتأييد وشعبية كبيرة حتى داخل الكنيسة الأنجليكانية نفسها. في الوقت ده كان المطالبين بالإصلاح داخل الكنيسة الأنجليكانية بيطلق عليهم لقب عام اسمه البيوريتانز. أي نعم زي ما هنشوف كمان شوية اللقب ده مش دقيق قوي، لأنه ما كانش بيشمل كل المطالبين بالإصلاح. المطالبين بالإصلاح دول نفسهم كانوا طوائف كتير جدا، البيوريتانز كانت تعتبر طائفة منهم، ولكن في النهاية الاسم كان بيطلق بشكل عام في المرحلة دي على كل المطالبين بإصلاح الكنيسة، وبإن احنا نتحول من نموذج الكنيسة الأنجليكانية الحالي إلى نموذج أكثر شبها بالنماذج اللامركزية اللي موجودة في شمال أوروبا. في التوقيت ده كان رئيس أساقفة كانتربري اللي هو كبير أساقفة إنجلترا كلها واحد اسمه جون ويتجفت، والراجل ده كان معروف بتعاطفه إلى حد ما مع الأفكار الإصلاحية ومع البيوريتانز الموجودين داخل الكنيسة الأنجليكانية. وعلشان كده الملك جيمس لما بتوصلوا العريضة أو الالتماس ده بيقولوا ماله، خلينا نسمع منه. أي نعم الملك جيمس كان من المؤمنين بالحق الإلهي للملوك في الحكم، وكان شايف أنه الوضع الطبيعي هو أنه الملك يقرر والرعية تسمع وتقول حاضر. ولكن في النهاية ما ننساش ان الراجل برضه كان في الاساس ملك اسكتلندا مش ملك انجلترا. هو كان رايح يحكم انجلترا، والبلد بالنسبة له تعتبر بلد غريبة. كان رايح يتولى العرش الانجليزي لمجرد ان جده الكبير كان ملك انجلترا من اكتر من 100 سنة. دلوقتي الوضع متغير، وعلشان كده الراجل ده لو عايز يستقر في العرش بتاعه ده لازم يسمع للناس ويشوف ايه المطالب بتاعتهم ويشوف الاتجاه اللي شعبه عايز يمشي فيه اي اتجاه. وعلشان كده الملك جيمس بيقرر ان هو يعقد مؤتمر لمناقشة الالتماس ده ولمناقشة الطلبات والاقتراحات بتاعة البيوريتانز. المؤتمر ده بيكون اسمه مؤتمر هامبتون كورت، وبيتعقد في بدايات سنة 1604. المؤتمر ده بيحضر فيه قيادات وممثلين عن الكنيسة الأنجليكانية وقيادات ممثلة عن البيوريتانز. الهدف منه بيكون ان يتعمل نوع من المناقشات ونوع من المناظرات ما بين الأطراف المختلفة علشان نناقش موقفهم من القضايا اللي هم عاملين علشانها الالتماس ده، ونشوف مين اللي في النهاية هنستقر على تنفيذ رأيه.
ولكن مع نهاية المؤتمر بيكون واضح انه مفيش تغيير كبير هيحصل. من ناحية البيوريتانز نفسهم ما كانوش متفقين على خط واحد هم محتاجين يمشوا فيه. زي ما قلنا كلمة البيوريتانز في الوقت ده كانت بتشمل ناس بيطالبوا بأفكار كتيرة جدا ومتنوعة، وعلشان كده هم نفسهم ما كانوش متفقين على اتجاه واحد عايزين يمشوا فيه. وعلى الجانب الآخر الملك جيمس كان مستعد لأي شيء إلا إنه يتخلى عن سلطته المركزية على الكنيسة الإنجليزية. لا يعني احلموا براحتكم، ولكن الكنيسة الأنجليكانية أنا على رأسها، وأنا براجل عبيط لو توليت السلطة ومعايا سلطة زي دي وبعد كده اتنازلت عنها بمزاجي. لا، احنا ممكن نعمل أي تعديلات، ولكن في النهاية الملك جيمس بيقرر ان هو سيبقى على رأس الكنيسة الأنجليكانية وسيبقى هو المتحكم في كل شؤونها. ورغم انه المؤتمر بيحصل فيه مناقشات ومناظرات كتيرة زي ما قلنا، إلا انه في النهاية ما بيسفرش عن أي تغيير ضخم. اللي بيحصل هنا هو انه الملك جيمس فقط بيوافق على انه ترجمات الكتاب المقدس الموجودة محتاجة ان هي تتراجع ويتم تنقيحها علشان نعمل ترجمة معتمدة ومنقحة. الترجمة المعتمدة والمنقحة دي هي اللي بيتم إصدارها بعد كذا سنة. الترجمة دي اللي هي بتكون ترجمة الملك جيمس للكتاب المقدس، ودي اللي هي لحد دلوقت أشهر وأهم نسخة مترجمة إلى اللغة الإنجليزية من الإنجيل. ولكن بخلاف نسخة الملك جيمس من الكتاب المقدس ما بيكونش فيه أي تغيير ضخم، وده طبعا شيء ما بيعجبش البيوريتانز. ولكن اللي بيزود المشكلة أكتر ما بين الكنيسة الأنجليكانية وما بين البيوريتانز هو إنه جون ويتجفت اللي هو كان رئيس أساقفة كانتربري واللي كان معروف بإنه متعاطف نسبيا مع البيوريتانز بيموت، وبيتم تعيين بديل له. البديل ده اللي هو ريتشارد بانكروفت، واللي مع بداية توليه لمنصبه في نوفمبر سنة 1604 بيبدأ في حملة واسعة للتضييق على البيوريتانز داخل الكنيسة الأنجليكانية. في الحملة دي بيتم إيقاف أكثر من 300 رجل دين داخل الكنيسة الأنجليكانية نفسها كانوا محسوبين على البيوريتانز أو متعاطفين معاهم، بينما بيتم فصل عدد آخر منهم بغير رجعة. بالإضافة لكده الحملة دي بيتم تشديدها أكتر سنة 1606 مع تولي واحد اسمه توباياس ماثيو لمنصب رئيس أساقفة يورك. الراجل ده اللي برضه كان بيكره البيوريتانز جدا وكان عايز يطهر كل الكنائس التابعة له من أي حد متعاطف معاهم أو أي حد مش عايز يمشي مع الخط الرسمي للكنيسة الأنجليكانية. ومع التشديد ده بيبدأ يظهر بوضوح إن عندنا نوعين مهمين من المطالبين بالإصلاح البروتستانتي داخل إنجلترا. النوع الأول اللي هم هيتسموا بالانفصاليين أو الانشقاقيين، ودول ببساطة شايفين إنه ما بني على باطل فهو باطل. اللي حاصل عندنا في انجلترا ده مجرد مسرحية، والكنيسة الأنجليكانية ما بتختلفش في جوهرها كتير عن الكنيسة الكاثوليكية، والصح إن احنا نتخلى تماما عن الكنيسة الأنجليكانية ونبدأ نعمل كنائس جديدة على نفس النمط والنسق اللي موجود في شمال أوروبا، اللي موجود في شمال ألمانيا واللي موجود في هولندا. عايزين كنائس فيها لا مركزية، والناس هي اللي تقدر تقرر فيها إيه اللي هتعمله، ما يجي لهمش تعليمات من الملك أو من الملكة تقول لهم يعملوا إيه. الناس دول ببساطة كانوا شايفين إنه مفيش أمل في الكنيسة الأنجليكانية، لازم نسيبها تماما ونبدأ ننشئ كنائس جديدة، وعلشان كده بياخدوا لقب الانفصاليين أو الانشقاقيين. أما النوع الثاني فدول اللي هم كانوا يعرفوا باسم البيوريتانز غير الانفصاليين، أو اللي بيطلق عليهم في النهاية كلمة البيوريتانز. ودول ببساطة اللي كانوا شايفين إنه انفصال الكنيسة الأنجليكانية عن الكنيسة الكاثوليكية في روما هو خطوة مهمة، وهي خطوة على الطريق الصحيح ويمكن البناء عليها، ولكنها خطوة قاصرة. أيوة احنا اتخذنا خطوة كويسة ولكنها مش خطوة كاملة، احنا لسه ما وصلناش للي احنا عايزينه، إنما في النهاية نقدر نكمل على الخطوة اللي اتخذت دي. وعلشان كده دول بيكونوا مؤمنين ان احنا مش لازم ننفصل عن الكنيسة الأنجليكانية، وإنما لازم نحاول نصلحها من الداخل. دول بيكونوا شايفين ان احنا وضعنا لغاية دلوقتي مقبول، وانه الامور المشتركة ما بيننا وما بين الكنيسة الأنجليكانية تسمح لنا بالبقاء داخلها، ولكن في محاولة دائمة لتطوير الكنيسة الأنجليكانية علشان نوصل بيها لمرحلة تكون فعلا مختلفة عن الكنيسة الكاثوليكية وتحقق التطلعات بتاعتنا. طبعا هنا الجماعة الانفصاليين بيحاولوا يبدأوا في إنشاء كنائس خاصة بهم، بيحاولوا فعلا ان هم يتخلوا تماما عن الكنيسة الأنجليكانية ونبدأ احنا بقى الكنائس اللي احنا عايزينها على النمط اللي احنا شايفينه صح.
ولكن هنا القانون الإنجليزي ما كانش هيسمح لهم بده. القوانين الإنجليزية وتسوية الملكة إليزابيث كانت بتعتبر أنه الكنيسة الأنجليكانية هي الكنيسة الرسمية للدولة، وغير مسموح بإقامة أي كنايس أو تجمعات دينية تانية مش تابعة ليها. أي نعم القانون الإنجليزي ما كانش زي القوانين في دول تانية اللي كانت مثلا بتعاقب الناس اللي بيخرجوا عن الدين الرسمي للدولة بالقتل أو بالحرق، وإنما كانت بتعاقبهم بالغرامة في أغلب الأحيان وبالسجن في أحيان نادرة. ولكن في النهاية القانون ما كانش هيسمح بده، حتى لو الموضوع قاصر على الغرامة أو السجن، فده كان يعتبر بالنسبة للانفصاليين نوع من الاضطهاد والتضييق عليهم، وما كانش هيسمح لهم بأن هم يقدروا يعملوا الكنائس اللي هم عايزينها. وبسبب الضغط والتضييق عليهم من الدولة الإنجليزية، وبسبب عدم قدرتهم على ممارسة شعائر دينهم بالشكل اللي هم عايزينه، بيقرر عدد كبير منهم أخيرا إن هم يهاجروا ويتركوا إنجلترا. في عدد منهم كان عاش واشتغل قبل كده في هولندا، وكان عندهم فكرة كويسة عن الحريات الدينية اللي موجودة في هولندا، وكانوا شايفين إن هولندا ممكن تكون المكان المناسب لإن هم يقيموا شعائر دينهم بحرية بدون أي نوع من أنواع الاضطهاد. وعلشان كده بيقرروا في الفترة من 1607 ل 1608 إن هم يهاجروا إلى هولندا، وهناك يقدروا ينشئوا مجتمع خاص بيهم ويعملوا الكنيسة اللي هم عايزينها ويعيشوا في حرية دينية بعيدا عن الاضطهاد الموجود في إنجلترا. وبالفعل الهجرة دي بتتم، بيهاجر أغلبهم إلى مدينة ليدن الموجودة في هولندا، وهناك بيحاولوا ينشئوا مجتمع خاص بيهم ويلتحقوا ببعض الوظائف. في بعضهم بيلتحق بوظائف تعليمية، سواء وظائف يعلموا فيها اللغة الإنجليزية أو وظائف مرتبطة بوظائف تعليمية في الجامعات الهولندية عموما. وبالإضافة لكده في بعضهم بيحاول يلتحق بالعمل في مجال الطباعة أو في مجال الغزل والنسيج. طبعا بعض المهاجرين دول كمان بيحاول ان هو يدخل الجامعات الهولندية وبينجح بالفعل في ده علشان يستكملوا دراستهم. ومع الوقت وفي السنوات اللاحقة بتبدأ الأمور تستقر بشكل كبير جدا مع المجموعة دي من المهاجرين، بيبدأوا يستقروا في المجتمع، بيلاقوا شغل، بيبدأوا يتعلموا بشكل كويس، وبتكون الأمور واضح ان هي خلاص ممكن تمشي، خصوصا وانهم بيكونوا قادرين على ممارسة شعائرهم الدينية بالحرية اللي هم كانوا عايزينها، فكده المفترض انه خلاص مشاكلهم تقريبا اتحلت. ولكن بيكون في عندهم مشكلتين كبار بيواجهوهم في السنين اللي بعد كده. المشكلة الأولى بتكون متعلقة بالاستقرار المادي. أي نعم أغلب المهاجرين دول قدروا يلاقوا وظائف وفرص عمل في هولندا، ولكن في عدد منهم ما كانوش قادرين يلاقوا شغل، خصوصا اللي كانوا جايين من أصول ريفية وما كانش عندهم مستوى تعليمي مرتفع. دول كان أغلبهم عايشين على المساعدات من زملائهم اللي هاجروا معاهم واللي كان عندهم مستوى مادي أفضل. وفي النهاية بعض اللي هاجروا واللي قدروا يحصلوا على وظائف وفرص عمل كويسة في هولندا بيواجهوا لاحقا ضغط شديد من المنافسة القائمة في سوق العمل، وبيكونوا مهددين بأن هم يفقدوا دخلهم ويفقدوا الوظائف بتاعتهم، وبالتالي يفقدوا الاستقرار المادي بتاعهم. المشكلة الثانية كانت متعلقة بفكرة الاندماج في المجتمع. المهاجرين دول بيلاقوا ان هم مع الوقت ومع طول المدة اللي بيقضوها في هولندا بيبدأوا يتحولوا تدريجيا إلى هولنديين. والمشكلة دي بتكون واضحة جدا في الجيل الثاني. الأطفال بتوعهم اللي بيتولدوا وبيكبروا وبيتربوا في هولندا بيبدأوا يتحولوا تدريجيا إلى مواطنين هولنديين. هنا المهاجرين دول بيلاقوا إنه مع الوقت لو احنا كملنا هنا ثقافتنا الإنجليزية هتندثر تماما، وهنندمج في المجتمع احنا وأطفالنا بعد كده بشكل كامل. وبالإضافة لكده حتى المذهب الديني بتاعنا اللي احنا هاجرنا من انجلترا علشان نيجي هنا ونقدر نمارسه براحتنا هيندثر هو كمان، وأولادنا هيتحولوا إلى الكنائس المنتشرة في هولندا، وفي النهاية المجتمع اللي احنا هاجرنا وسيبنا بلدنا علشان نبنيه هنا مش هيبقى موجود، هنتحول في النهاية إلى مواطنين هولنديين وهينقرض المجتمع بتاعنا ده. وبسبب كل العوامل دي المجموعة دي من المهاجرين بيقرروا إن هم يهاجروا مرة تانية. الهجرة الأولى بتاعتهم كانت من إنجلترا إلى هولندا، ولكن الهجرة الثانية بيقرروا إن هي هتكون في اتجاه العالم الجديد. احنا نروح العالم الجديد ننشئ هناك مستعمرة زي كل المستعمرات الجديدة اللي بتنشأ هناك. في المستعمرة دي هيكون عندنا القدرة على الحفاظ على معتقداتنا الدينية وممارسة شعائرنا بالشكل اللي احنا عايزينه، وفي نفس الوقت القدرة على الحفاظ على ثقافتنا الإنجليزية. وهنا بيبرز السؤال، نهاجر فين في العالم الجديد؟ دلوقتي احنا لازم نختار مكان نهاجر له. الأماكن اللي بتكون متاحة بالنسبة لهم بتكون مكان من اتنين،
اما ان احنا نهاجر للمستعمرات الانجليزيه اللي موجوده في العالم الجديد، واللي كان على راسها في الوقت ده مستعمره فيرجينيا ومستوطنه جيمس تاون والمستوطنات القريبه منها، او ان احنا نهاجر الى المستعمرات الهولنديه الناشئه في العالم الجديد، لانه في الوقت ده زي ما هنشوف في الفيديوهات الجايه هولندا كمان كانت بتبدا تسيطر على مناطق في العالم الجديد وتحاول تنشئ فيها مستعمرات. طيب نروح المناطق الخاضعه لسياده هولندا ولا المناطق الخاضعه لسياده انجلترا؟ بالنسبه لهم كل واحد من الاختيارين دول كانوا هيواجهوا فيه مشكله. لو رحنا المستعمرات التابعه لهولندا هنتمتع بنفس الحريه الدينيه اللي احنا بنتمتع بيها دلوقتي، ودي ميزه، بس العيب هنا انه برضه على الاغلب ثقافتنا الانجليزيه هتندمج في وسط الثقافه الهولنديه دي وهويتنا الثقافيه هتختفي. طيب خلاص نروح المستعمرات الانجليزيه. هنا كان عندهم العكس، في المستعمرات الانجليزيه هنقدر نحافظ على هويتنا الثقافيه الانجليزيه بشكل كويس، ولكن ايه يضمن لنا ان الانجليز اللي هناك مش هيضطهدونا ويمنعونا من ممارسه معتقداتنا الدينيه زي ما عملوا فينا لما كنا من انجلترا؟ ايه اللي يضمن ان الاوضاع اللي خلتنا نهاجر من انجلترا في المقام الاول مش هتبقى موجوده هناك؟ وهنا بيروح وفد من المهاجرين دول الى انجلترا علشان يبداوا يتفاوضوا مع الانجليز على منحهم قطعه ارض قريبه من المستعمرات الانجليزيه يقيموا فيها مستعمره. شروط التفاوض دي بتكون بسيطه جدا، احنا عايزين حته ارض قريبه من المستعمرات الانجليزيه القائمه فعلا بما يكفي ان احنا نقدر نتواصل معاهم بسهوله وان احنا نقدر نعتمد على بعض لو حد مننا واجه اي مشكله، لكنها في نفس الوقت تكون بعيده عنهم بما يكفي ان احنا نقدر نتمتع بحريتنا في اقامه شعائرنا الدينيه براحتنا. وعايزين بالاضافه لكده ان محدش يضطهدنا، او عايزين تعهد ان مفيش حد هيجي يقول لنا انتوا ايه الكنائس اللي انتوا عاملينها دي او ايه العقائد اللي انتوا بتمارسوها دي. عايزين حريه دينيه كامله. وهنا الانجليز بيكونوا مستعدين للتجاوب مع الشروط دي. بالنسبه لحته الارض هنديلكم حته ارض في موقع كويس، مفيش مشكله بالنسبه للموقع. اما بالنسبه للعقائد الدينيه فهنا لازم نتفق على نقطه مهمه. من الناحيه الرسميه احنا مش هنعترف بالعقيده الدينيه بتاعتكم دي، يعني لن تنالوا اعتراف رسمي من الدوله الانجليزيه بالكنائس اللي انتوا هتنشئوها. طيب ومن الناحيه غير الرسميه؟ من الناحيه غير الرسميه روحوا اعملوا اللي انتوا عايزينه. احنا مش هنقعد ندور على ناس في اخر اطراف العالم بيصلوا ازاي ولا عاملين كنيسه اسمها ايه. اللي انتوا عايزين تعملوه هناك اعملوه، المهم احنا مش عايزين مشاكل داخل انجلترا. اما في المستعمرات اللي عايز يعمل حاجه يروح يعملها. الخطه المبدئيه كانت انه يتم منحهم قطعه ارض بالقرب من سواحل نيويورك الحاليه، ولكن في النهايه مع استمرار المفاوضات الترتيبات النهائيه بتقضي ان هم هيحصلوا على قطعه ارض بالقرب من سواحل ولايه ماساتشوستس الامريكيه الحاليه. وهنا الاتفاق المبدئي ده بينعقد في شهر يونيو سنة 1619. بعدها الموضوع بياخد شوية وقت لحد ما بيتم الانتهاء من الترتيبات اللازمة لنقل المهاجرين دول إلى العالم الجديد. المهاجرين دول اللي بيكونوا هاجروا هربا بعقيدتهم الدينية مرتين، مرة من انجلترا إلى هولندا ومرة من هولندا إلى العالم الجديد، وبسبب هجرتهم الدينية مرتين بيتم إطلاق لقب الحجاج عليهم في مرحلة زمنية لاحقة. طيب كده علشان تبقى الامور واضحه قبل ما نكمل، احنا كان عندنا مجموعه من المطالبين بالاصلاح البروتستانتي في انجلترا. المجموعه دي بتنقسم بعد كده الى مجموعتين، مجموعه منهم اللي هي الانفصاليين او المطالبين بالانشقاق عن الكنيسه الانجليكانيه، ودول اللي هيطلق عليهم فيما بعد لقب الحجاج، وهم دول اللي هيهاجروا إلى العالم الجديد في البداية في المستعمرات الشمالية، وهينشئوا هناك مستعمرة اسمها مستعمرة بليموث موجودة في ولاية ماساتشوستس الأمريكية الحالية. بينما المجموعة الثانية اللي هي مجموعة البيوريتانز غير الانفصاليين، أو اللي بيطلق عليهم بعد كده لقب البيوريتانز، ودول اللي هيهاجروا لاحقا إلى نفس المنطقة اللي هي منطقة المستعمرات الشمالية، وهيبقوا هم القوة المسيطرة عليها. دول اللي هينشئوا تقريبا أغلب المستعمرات اللي كانت موجودة في المستعمرات الشمالية أو في المنطقة اللي هتعرف لاحقا باسم نيو إنجلاند. يبقى كده عندنا انفصاليين أو حجاج أسسوا مستعمرة بليموث اللي هي موجودة في ولاية ماساتشوستس، وعندنا بيوريتانز اللي هم هيؤسسوا تقريبا باقي المستعمرات اللي موجودة في منطقة الشمال، واللي هتتوسع بعد كده لدرجة انه بليموث نفسها هتبقى مجرد جزء منها. طيب في هنا نقطة أخيرة برضو حابين نأكد عليها، هل دول كانوا هم كل المجموعات الدينية اللي هاجرت إلى العالم الجديد أو إلى المستعمرات الإنجليزية في العالم الجديد؟ الحقيقة أنه لا، في مجموعات دينية تانية متعددة وكتيرة هاجرت إلى المستعمرات الإنجليزية في العالم الجديد.
يمكن كان أهمهم مثلا مجموعة زي الكويكرز اللي بيستقروا بعد كده في مستعمرة بنسلفانيا زي ما هنشوف في مرحلة لاحقة. ولكن عموما يهمنا هنا التأكيد على أنه أغلب المهاجرين إلى المستعمرات الشمالية من المستعمرات الإنجليزية في العالم الجديد اللي هي بعد كده هتتحول إلى الولايات الشمالية في الولايات المتحدة الأمريكية هم من الإنجليز اللي عندهم عقائد دينية مختلفة عن العقيدة الرسمية للدولة الإنجليزية. دول اللي بيهاجروا هناك هربا من الاضطهاد الديني أو فرارا بعقيدتهم. سكان المستعمرات الشمالية دي برضو كان الطابع الغالب عليهم هو إنه أغلبهم بيتمتع بمستوى تعليمي وثقافي مرتفع مقارنة بأقرانهم في المستعمرات الجنوبية. ربما ده كان سببه راجع لأن هم أغلبهم متدينين ومهتمين بالمناظرات الدينية والأمور الدقيقة في علم العقائد وفي علم اللاهوت. ولكن في النهاية الطابع الغالب على المستعمرات الشمالية بيكون إن أغلبهم أفضل تعليما وثقافة وأكثر تعصبا من الناحية الدينية مقارنة باللي عايشين في المستعمرات الجنوبية. طيب هنا الحجاج دول بيبدأوا يجهزوا نفسهم للسفر، وهنا بيرتبوا سفينتين علشان ينقلوهم للعالم الجديد. بتكون واحدة منهم سفينة كبيرة هتوصلهم وبعد كده ترجع مرة تانية، بينما السفينة الأصغر بيكون الغرض منها هي إن هي توصلهم للعالم الجديد وبعد كده هيحتفظوا بيها هناك علشان تساعدهم في صيد الأسماك. السفينة دي هيستغلوها في الصيد علشان الأسماك دي تبقى مصدر غذائي ليهم. ولكن مع بداية الرحلة بتبدأ تظهر عيوب في السفينة الصغيرة اللي هي كانوا هيخصصوها للصيد، وبتبدأ المية تتسرب ليها، وده اللي بيضطروهم للتخلي عنها. لما بيتخلوا عنها بيتجمع المستوطنين كلهم في سفينة واحدة، وده بيضطرهم ان هم يخفضوا العدد اللي كان مقرر سفره من 120 مستوطن الى 102 مستوطن فقط. وبخلاف اغلب الحملات اللي كانت بتنطلق الى العالم الجديد لانشاء مستعمرة لاول مرة، الحملات اللي كانت بتكون مكونة بالكامل من الذكور، الحملة دي وضعها بيكون مختلف. ال 102 مستوطن اللي على متن الحملة دي بيكون منهم 73 رجل و29 امرأة، وده قد يكون شيء مفهوم بالنظر إلى الظروف اللي دعت لقيام الحملة دي من الأساس. الحملات التانية كانت بتبقى حملات باحثة عن الربح، وعلشان كده الحملة اللي رايحة تنشئ مستعمرة لأول مرة كانت بتكون مكونة بالكامل من الذكور. دول ناس رايحين مش عارفين ايه اللي منتظرهم، رايحين يستكشفوا وقد يواجهوا مخاطر عديدة، وعلشان كده كان بيروح في البداية الذكور فقط. ولما ينجحوا في إنشاء مستعمرة ويطمنوا ان الوضع هنا مستقر وقابل لان احنا ننشئ مجتمع بالفعل، هنا كان بيبدأوا يدوروا على ان هم يجيبوا عائلاتهم معاهم. ولكن بالنسبة للحملة دي لا، الحملة دي ما كانتش رايحة باحثة عن الربح والثروة والمغامرة، وإنما كانت رايحة بالأساس هربا من الاضطهاد الديني. وعلشان الحملة دي رايحة تهرب من الاضطهاد الديني كان المفهوم إن المجتمع كله يهاجر. أي نعم في المرحلة الأولى اللي هي في الحملة المكونة من 102 مستوطن كانت الأفضلية بتمنح للشباب والأقوياء جسديا علشان يقدروا يستحملوا في الأول لحد ما نمهد الطريق وبعد كده نجيب باقي أفراد المجتمع كلهم. ولكن في النهاية كان مفهوم إن اللي هيهاجر في الحملة دي هيروح هو وأسرته، مش هيروح بشكل منفرد. وبعد الانتهاء من كل الترتيبات اللازمة بتنطلق السفينة وعلى متنها ال 102 مستوطن دول في اتجاه العالم الجديد يوم 6 سبتمبر سنة 1620. ايه اللي هيحصل للحملة دي وازاي المستوطنين دول هيبدأوا في تأسيس حياتهم في العالم الجديد؟ ده اللي هنتكلم فيه في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. شكرا لحضراتكم، وان شاء الله نكمل كلامنا الاسبوع اللي جاي.